بنادم التاريخ إذا قادرين أين يلان ماشي أين ولاش، خاطر عطاس يكتبن في كتابين باش الدنيا غا يكتبن راه يكتبوا إلا قادرين أين يلان كوني غاديين أين نزرع ماشي ذا اللي نسلا، خاطر نكوني لا في ميدان المعركة. ميدان المعركة كاين زمرات تشيدرو مراد نحكم المعركة إلان لا في الميدان ونيتي سور التيران، لكن ساقي بعض هكديني كنت مجاهد، ولكن باش هاديني بنادم كنت مجاهد خاطر الجهاد هاكي يسعى يسبدا مقران لها الدرجة العليا عند الله، والشعب يزر إذا قرا الكذب نسكدب ودنيني التاريخ أكنيلا نزمر دنيني لا ريفوليسيون عطاس الغلطة في كلان، ولكن كل ريفوليسيون دان لو موند لا الغلطات، ولكن يكون إلا قنستعرف الغلطات ينخدم pendant la guerre de la libération nationale, après guerre de la libération nationale. إلا أدريني صح الشعب هاكي، لأن الشعب يفوذ تيدت إلى سواف de la vérité. Il faut dire la vérité au peuple. Sinon نزمر نخدم التاريخ. ودنا راه صح التاريخ ماشي التاريخ، خاطر الأمة بدون التاريخ ماشي الأمة. إلا قاس نفكا السبغة إلا تيدت ماشي الكذب، ماشي من ولا كيني كنت مجاهد. نتا يتخدر د لا ريفوليسيون من بعيد على طريق التلفزة وعلى طريق الجريدة، فاكيني ماشي لا ريفوليسيون تيضحكوني كاع إلا في الميدان وليس في الخيال. يقاد إلا شغل التيران يقاد يوثنا أكارتوش يقاد يقيم من قذرار يوذفل يوصميض يعريان يراز ويقي قراق الدينين مدين راه تتوارثنا سيدي ربي. يفو دير لا فيريتي او بوبل و جينيراسيون فيتور ماشي غنسكيديف نعيا لي مونشاج هاكي إلا غتنكس إلا قادرني غاين إلا خاطر نزرع نكوني نزرع نلا في الميدان ود نسكيديف راه أدنيني غاين إلا ما إلا كي قلان الغلطات غاديين ماشي الغلطات هذيك خاطر لا ريفوليسيون الجيريان مقرض طاسي الحوادث قلان لا الغلطات بوندون لا غير ابري غير طاس لي هيرو د لا ريفوليسيون الجيريان يموتن ماشي يون ماشي سين إلا قاثني دنيني الشغل موثن وثني نغان كي لا ريسبونسابيليتي كيون ابري 62 ديال لات الحوادث النظام عطاسي قلان إلا قاث تدريني كي ريسبونسابل بوياكي غير الكل إلا قاث تدريني ونتساقواد ونسكيديب، ولكن تساقي إذا الثورة لها سلبيات ولها إيجابيات. إلا قادرين البوبل الجيريان بور فيريتي إلا ملمي قيمة كرا يمسقوان كيمجو هذه إلا قادرين أين السنن أين زرعان وسكديفنا راه وتساقوذنا راه خاطر سي لا فيريتي ذي الكذب تيذات ماشي ذي الكذبين سكديف تيذات، ولكن وين يسكدون لها مسؤولية إلا ريسبونسابيليتي أين ديني المسؤول فلاس، ولكن نكوني غنحاول أك أدريني أدنج آثار الجيال، خاطر فرنسا كشمد 1830 على 1962 ذاكيني إلا قادريني كشمد 3 جويي 1830 ف 3 جويي 1962
تعلمت الجزائر دينا لا ولاية كات لا ولاية تروا كولون سي واحد الحاج قاتي بيسو لا ولاية كات بطايو لا ولاية تروا بطايو لا ولاية كات يديس سرسن الدرابو من فرنسا سورين الدرابو الجيريان. أنذا دي سيدي فرج très bien. ديباركينا 1830 دينا يدنسس تعلمت من فرنسا سوريا تعلمت الجزائر على بريزونس دو كولونيل لا ولاية 4 لا ولاية 3 le 5 juillet ماشي 5 juillet سي 3 juillet 1962 خاطر أكاكين إذ التاريخ يصحان يعني إذا نساقيني إذا قبلنا المدينة أين إلا في التاريخ فيغ مشادريني 19 مارس عيد النصر جور دو فيكتوار سيشي الفو أطاس إلا قد يلي فيريي ولاش فيريي 19 مارس خدمنا الفيريي 19 مارس مالغري لا فيكتوار دو لا ريفوليسيون الجيريان إلا تساوم اسم إلا تساوم أمكانيس كوم جور فيريي 19 مارس جور فيريي إذن ثاقيك التاريخ إلا فيغن أدريني يوث بنادم هذيلين على الواقع تسقادرين خاطر لا ريفوليسيون الجيريان نيغد لا تطاس الغلطات ما أدنا ديال التفصيل أطاسي قلال خاطر 7 سنين نفس أطاسي قلال الغلطات أطاسي قلال بويني أنا أطاسي قلال بويني ندير ولكن ذو كيف سي لا ريفوليسيون هاك لا ريفوليسيون دونيت بلا الغلطات إلا كان نستعرف الغلطات فرنسا ديال كيف أين تخدم فرنسا لاكينيا الشعب الجزائري يتوث الشعب الجزائر لا تري تورتور لا تري ليكزيكيسيون سومور لي زون انترديت طاسي قلال نغاني مغارن في مغارين يقردان إلى آخره ولكن لاكينيا كل كي تنكوني يعني نجا شوية ذي الواجب إلى قدرني كرا ذاكي ولا قرار من الشعب الجزائر باش هذيتهم إني قاعدين في اللاس خاطر وقيف التاريخ طاسي تخدم فرنسا ديال الجزائر ثلاث لي كرونيي دو لا فرانس سياكي تساوين كلش هاك كاين يداني هذاكي تساوين تاع فرنسا ولكن ساكين يمين الجزائر تستقل تسعى الخيرات هاكي إلا قال استنفعن الشعب سيستنفعن الخيرات هاكي ماشي بعض الأشخاص يستنفعن الخيرات هاكي يدبوين الشهداء مليون النفس من الأبطال يستشهدن في ثمورثاكيا كسن ثبردان الشعب الناس كسن الصريمة الشعب يتاتو الرمي كذا ولكن ذاكيني التاريخ إلا قاعد يدريني الطاسي قلان باش هادريني التاريخ هاكيا تاريخ الجزائر هو الرمز من الرموز العالم الثورة الجزائر كان المثال أو الثورات ندونيت كامل ساكين ميم شيكي فاران سميت يروح هذاكيا يروح يزور البيشي د الولاية 3 فيك الكولون سي محمد الحاج ميم ذاكيا يقموث الكارد كور شيكي فاران خاطر ذا وطني il a Kiban. En quelle année 63. 63 يزور بيسيد الولاية 3 يروح دار الجزائر إلى آخره يوقف التاريخ.